السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. المهم عندي عروسه ان شاء الله باذن الله وغن partager معكم كلشي. دابا راه راجلي كيقد معايا حيت هو عندهم هادشي ديال الزاج ما كيتهرش. هو البلاطو فين كاين les accessoires، باقي كاين عندي الروين. هانتوما كي كتشوفوا حاليا غادي نستعن بهاد الكرتونه هادي اللي هي كبيرة بزاف، غادي تهز ليا les accessoires ان شاء الله. راجلي كيعرف التستاف مع التستاف، قلت له اجي صايب لي التستاف، يعني ستف لي السلعه. نتوما التيافار و les accessoires كاملين هما هنايا. باقي كنقاد كنصايب، راه عندي الروينه هنا. شوفوا الخيط اللي كنت صايبت داك النهار، دابا ن partager ها معكم ان شاء الله يا ربي. المهم هاد الشيء، هاد les accessoires، هادي الطبلة ديال العروسة ما شاء الله. باقي غنوريكم طبيله العروسه، نوريكم كيفاش كتصايب وكلشي ان شاء الله باش يكون عندكم افكار. هانتوما درنا هنا les accessoires كاملين، درت التيافر، التيافر déjà درت فيهم الكميميساج، وهادو حتى هما درت فيهم صحفاش والبراسليات، يعني ديت كلشي ناضي باش غنوصل تما كنجبد ونحط، يعني ما بقاش نبدا من à zéro. كذلك كما قلت لكم راه غن partager معكم كلشي من A حتى ل Z، يعني كيفاش كتصايب الطبلة ديال العروسه، الجليسه ديال العروسة ان شاء الله وكلشي. المهم البنات، انا قاديت الطبيله ديالي، كنت بغيت نصور لكم mais كانوا الناس، ما بغيت نشد شي وحده احترام عليهم بحكم ما باغيش يبانو، داكشي علاش. صافي قديت الجليسه هنايا كما كتشوفوا، جات واعرة الخيط ديال اللي صايبت، جات كتحمق. دابا ن partager معكم نوريكم الطريقة باش صايبتها. وهذا ال tableau، ال plateau déjà شاركت معكم في chaîne YouTube وفيسبوك كذلك كيفاش صايبتهم. داكشي جا راه ماوي وراقي، شي حاجة top top، ودازت عشية مع الناس زوينين بزاف بزاف. هنايا حناو البنات اللي باغيين يحنيو، داروا براسليات، درنا تصوروا بالبراسليات والحنه. هو صراحة حفلة صغيره، يعني حفلة بسيطه، يعني ما كاينينش الناس بزاف، كاين غير صديقه العروس وهذا. وهنايا كنحني العروسة ديالنا الغزاله، الله يكمل عليها بالخير يا ربي. احتراما ليها ما بغاتنيش نحط الحنة ديالها بحكم اخوانيه، داكشي علاش يعني احترمت الراي ديالها، حطيت غير جديدة صافي. هذا ما كان، الله يكمل عليها بالخير والله يجعل ايامها كلها سعادة وافراح يا ربي. صراحة كانت عشية مع الناس زوينة بزاف والله. ملي كتكون عند شي ناس بحال هكايا كيحسبوك بحال وحده منهم، تتنشطي معاهم، تضحكي، تفوجي، ماشي ساهل. وصراحة الله يلاقينا ديما، اللي تنقول الله يلاقينا ديما مع ناس مزيانين بحال هاد. والله الا زعما ليا الشرف انني حضرت معاهم في هاد العشية هادي، الناس من اطيب خلق الله، الله يعمرها دار. دازت عشية زوينة والله، ما حسيتش بالملل، حسيت بحال في دارنا صراحة الله، والله العظيم. ماشي زعما هاد الاحساس كتحسي ديما فين ما كتمشي عند شي حد، وانما الصراحة هاد الناس الله يعمرها دار، الله يكمل عليهم بالخير يا ربي، والله يجعل ايامهم كلها سعادة وافراح. ونتمنى الحنينه تنال الاعجاب ديالكم، خليو لي الاراء ديالكم في les commentaires الا عجبكم هاد les vlogs هذا، نبقى ديما ندير لكم les vlogs البنات. صراحة قبل ما كنت كندير les vlogs بحال هكا، طلبوهم مني بزاف ديال البنات، قالوا لي خديجة علاش ما تبقايش تصورينا وت partager معنا كلشي. هما اللي حمسوني صراحة وشجعوني باش انني نقدر ن partager معكم اي حاجة. ونتمنى الفيديو الاعجاب ديالكم. هذه الجلسة الثانية ديال العروسة، الجلسة البيضاء اللي غتشرب فيه الحليب، وجات زوينة حتى هي، قديناها وصيبناها. وتبارك الله على لاله امال الحلاويه ديالنا، ما شاء الله عليها، واحد السيدة من اطيب خلق الله، هي اللي قدات هاد الحليوه هادي، تبارك الله ما شاء الله عليها وصل عندي. ايوا هذا ما كان، والله يكمل العروسة بالف خير يا ربي، والله يجعل ايامهم كلها سعادة وافراح. تنشكرهم من هاد la vidéo هادي على المعاملة الطيبة ديالهم، والله ما كتحسش براسك غريب وسط من هاد الناس، الله يعمر لهم الدار.